يا ناس يا عالم، ولكم اهل الغيره. كان الدولار بيش تتذكرون؟ مو 122 وهسه 142، صعد لو لا؟ كشافه مثلا انا لا اخي بنص الدائرة انا افهم. الله يذكرك بالخير حجي شبيل، فدوى اروح لك، والله ما قصرت ابو حميد، بس الناس ما تاخذ الحكي. يابا تلاحق العالم، قال ما طولها تسمعك الناس. ولكم هذا مزاد العملة، وخلي يبطلون مزاد العملة، ترى اذى الناس مزاد العملة، ترى هذا كله بوق وسرقة قوت الشعب، بكله فواتير مزوره. وكل العالم ابو عزرائيل شنو رايك بايران؟ لك يابا تفتهموا شنو رايك بالبشير؟ ياك يابا تفتهموا تشرين. غير انا اعطيكم مثلا يابا، اعطيكم كلام ما بين السطور وتفهمونه. يا حبيبي والله العظيم على موتكم الكم من الناصحين يا ابني، اروح لكم فدوه، انا فدوه اروح لكم، اخذوا كلامي زين بمجال. نعم انا خو بطلب من السيد مقتدى، فدوه اروح لك ابو هاشم. هسه احنا اخونا انت والله العظيم، مجرد هسه يطلق مصرف احد المصارف اللي هو يعرفهم، بس مجرد يطلق هسه الدولار بالعباس يحرق السوق حرق، الا ينزل 20 مو ال 22 بعد. فيا ابو هاشم اخونا انت وابو شيبة البيضة الطيبة، الناجدك بجدك وابوك هذا النقي، انت تلاحق هاي الناس لين ما عندها الفقرة ترى مسحوقه. مش عارف وزير المالية راح نصعد سعر البنزين يا بي معود الفقير، قال لا مو الفقير ما عنده سيارة. والله كبره ما تستحون، لعنه الله عليكم وعلى صلاتكم، والله العظيم لعنه الله على منبعكم اذا بكم واحد خير. تعاي هات بابا، الى متى تبقون تكذبون على الشعب؟ يقول الفقير ما عنده سيارة، شاتم الفقير داسين عليه، وهذا اللي يقلل الرواتب. انه بورنا السفاهه. اشوف التعاليق التشرين ما ادري شنو، ها كلكم ما وقفتوا ويانا احنا التشرينيين، شوف الله سوى بيكم ظل موت من الجوع. قلت له بابا انت سفيه، هو اكو غيركم ما طيح حظنا سنتين ديننا السلك بعلي ربنا قمز على قولة هذا الرب البيسكل، ديننا قمبستوه، لا حرق تايرات، سديت الدوائر، سديت الفروع، عالم كتلها الجوع الضيم، وينها؟ شباب اتدفنت، وهذول فروخ واحد صار لا بالخيمه. انتم قصوا هذا الفيديوهات وخلي يكرهوني، بس كلمة الحق تعلو ولا يعلى عليها. انا احكي الصراحة، ما شغله بالشريف والمثقف، رفع على صراحة قعد وسكت تكتر، وليها هسه بعد لا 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 لا, لا كافي تلعنعون. شنو الحل؟ جبتوا لنا هذا، راح زيد وجبتوا لنا عبيد. اقل هذاك زيد 120 كان الدولار، والبرميل كان بيش 35، هسه البرميل ب 52 وصار بيش الدولار 42 ولا صعود. مطينتونا الله يطين حظكم ان شاء الله. وبعد تتشمتون بينا حل لو واقفين ويانا. شو وقفنا وياك؟ انا واحد من الناس مو وقفت وياكم، سويتوا لي غير الغدر والاهانة والضيم. انا اتكلم عن المخانثه، اتكلم عن الجبناء، على الوسخ اللي نيته وسخة، مسوي روحه عود عراقي. هل العراق نمشي لك؟ شو الوسخ؟ عراقي ب 5000 تبيع العراق، بنيه بس ترقمك انت عفت العراق، خايس كافي والله طيحتوا حظنا. النوب تنصحه خرب، هي اخذوا نصيحة، اخذوا نصيحة يا اخي. النوب كلها صغار وشباب حلوين، ليش هيك يا ابني؟ يدخلوا كلام مو اللي طبيت لكم للسجون ومرمين عيونكم بجذع ما شجرة يقتلون بيهم. والله انقهرت بالعباس، توسلت باليسوى والما يسوى. والله اكو عالم ما يسوى له شعب مال نعال، ابوس بيه منا ومنا حتى اطلع فلان من التشرينيين والفلان، والنوب هذاك محترمين التشرينيين وانا يقولوا لي ايراني. شو اسوي لكم بعد؟ حقيقة هاي الحياة نحن لا نخسر الاصدقاء والله العظيم، بل نتعلم من هو الصديق. اكو هواي اصدقاء، خلينا نكون واقعيين، هواي اصدقاء تكتشفه بالمواقف، بس احنا ما نخسرهم، نكتشفهم منهم. هاي الدنيا فدوى روحها، الدنيا ايش قد حلوة، وخصوصا العراق بلد العبرة وقلة المعتبرين. اسال الله ان يحفظ الجميع بحق محمد وال محمد. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم.